مساكم الله بالخير. أنا فرحان وبنفس الوقت زعلان على بعض المتابعين. أول مرة أزعل على متابعين، إي والله. موضوعنا البارح عن نوف وأخواتها ومشروعهم البقالة الصغيرة. أنا موجود عندهم الآن. في ناس مع الأسف الشديد يعني ممكن كلام منهم يقطع رزق، لكن خلني برجع لها الآن. بقول لكم وش اللي يفرحني. أول شيء في ناس يمكن ما يدرون عن الموضوع، تروح سنابات أمس، هذا الموضوع في اليوتيوب، اللي ما شاف موضوع أمس يشوفه بعدين نرجع إن شاء الله. اللوحة أزيلت شكرا للأمانة للبلدية وجالسين ينظفون، أزيلت تماما. اللوحة اللي كانت مضايقتهم ما تخلي اللوحة حقتهم وحقت جيرانهم تبين. تفاعل عظيم كبير من رجال أعمال، من مسؤولين، الزباين يقولون أمس إلى وقت متأخر. نجي للآن اللي مزعلني. بقالتهم هذول الأخوات، حياكم الله. هلا وسهلا. هلا والله اختي فهد، كيف الحال؟ تفاعلوا الناس مع دموعك البارح. شفت؟ الحمد لله. احنا مش عنصريين، وللأسف بعض الناس عقليات، وهذا في ذمتهم انهم اللي تكلموا يصححون، يقولون انكم مو سعوديات. احنا سعوديات ابا جد. عن جد. أي. اوكي. لكن يمكن اخذوا على لهجتي انا. أي. انا لي 19 سنه موظفه في قطاع خاص، مستشفيات خاصه. أي. فتاثرت كثير باللي حواليا، فكنت اشرح لهم في البدايه انه بلهجتنا احنا السعوديه فما بيفهموا، فصرت اشرح لهم بلهجتهم هم لغايه ما مسكت معي. طيب لهجتك ترى ورطتنا شوي. هذه رخصة المحل باسمها بسجلها المدني. صحيح. باسمك وبسجلك المدني، بطاقتك موجودة. صحيح موجوده. هذا السجل التجاري باسمها هي، اسمها السجل التجاري باسمها هي. هذه رخصة البلدية برضو باسمها هي، والسجل المدني موجود، ومحلهم اللوكيشن معروف، اللي يبغى يجي يتأكد. الله يحييه. في موضوع ثاني قالوا ليش الحليب واللبن. أنا أعذرهم، لأن هذا النظام المنتهي الصلاحية تحطه على رف تكتب منتهي الصلاحية، لكن أنا أعذر. في موضوع ثاني قالوا ليش الحليب واللبن. أنا أعذرهم، لأن هذا النظام المنتهي الصلاحية تحطه على رف تكتب منتهي الصلاحية، لكن أنا أعذر بعض الناس لأنه ما تعودوا على النظافة والترتيب في البقالات، فما شافوا النظام هذا قبل، أنه المنتهي المفترض أنه يكون على رف الحالة ومكتوب منتهى الصلاحية. شفتوا كيف الترتيب لما أقول لكم هالقطاع المفروض يستلم ابن الوطن. شيء ثاني، احنا مش عنصريين. الناس اللي تعنصروا للأسف يقول الحين بيقول أنا ما سويت شيء، أنا كنت استفسر. لا، في ناس تنمروا، وربما يجي أحد كان بيساعدهم وقطعت في رزقهم. مهمتك تغرد في الهاشتاج وتصحح المعلومة وتراها في ذمتك. وارجع أقول ترى احنا مش عنصريين. هذول الناس ما يمثلون اللي يتكلموا، واخواننا المقيمين على العين وعلى الراس، نعم يعملون في البلد ونحتاج كثير منهم في وظائف، لكن في الوظائف اللي يستقدموا من اجلها، مو انهم يكونون تجار الا بالطرق الرسميه اللي حددتها الدوله. فلا يمكن اجي انا واخالف النظام كفيصل ويجوا الناس يشككون في مصداقيتي انا، او يشككون في وطنيه وجنسيه الخوات. مو معقول يعني. غير كذا ترى كثير من المخالفات يبلغ عنها اخوان مقيمين، وكثير منهم غردوا في الهاشتاجات يقولون نعم هذا وطنكم وهذه تجارتكم، ولو احنا رحنا في بلدانهم بنتاجر ما سمحوا لنا، لكن احنا نقول حياهم الله في وطنهم الثاني يعملون في الوظائف اللي هم استقدموا لاجلها، لكن مش تجار، لانه هذا حق لنا وهذه ليست عنصريه. اللي غلطوا يصححون وتراها في ذمتهم، يغردون في الهاشتاج عشان ما تقطعون في رزق هالبنات. بكمل في نقطة أخرى. كم من شكر ودعاء الناس وجهوا لي، أنا أجير نصه ماني معطيك إياه كله، للأخ عاصم الجبريل، حياك الله. زميل إعلامي، هو اللي تواصل معي، جارهم، هو اللي دلني على هالموضوع، قال ودي انك تدعم الخوات. شكرا لك. الله يسعدك، بالعكس اذا ما قصرت اخوي فيصل، لبيت النداء ودائما انت ملبي. الله يطول عمرك. خل المدح ما نبيه، لكن شكرا لك. شكرا لك. شكرا لك. بالعكس وحنا اخوانهم اكيد بلا شك. الله يطول عمرك. الله يطول عمرك. ودعمكم شرف لنا. الله يحفظك. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बंदा जब किसी काम को करने की ठान ले तो अल्लाह ताला की तरफ से इसे ना सिर्फ हिम्मत मिलती है बल्कि हिम्मत के साथ साथ कामयाबी भी मिलती है। सऊदी अरब में बढ़ती हुई बेरोज़गारी को कम करने के लिए ख़वातीन ने मुख्तलिफ़ शोबों में कदम ही नहीं रखा बल्कि
قدم کے ساتھ ساتھ کامیابی کے جھنڈے بھی گاڑ دیے ہیں۔ ایک ایسی ہی کہانی 3 سگی بہنوں کی ہے جنہوں نے 9 ماہ پہلے ریاض کے الشیبلیہ محلے میں کاروبار کی شروعات مٹھائی سے کی، جس کے پورے محلے میں چرچے ہو گئے۔ کاروبار کے شروع میں ہے تو ہر کسی کو رکاوٹیں ہوتی ہیں۔ شروع میں ان تینوں بہنوں کو بھی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑا، مگر انہوں نے ہر رکاوٹ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ انٹرویو کے لیے آئے صحافی کو بہن نوف نے بتایا کہ 9 ماہ پہلے اپنی بہنوں کے ساتھ مل کر مٹھائی کی دکان سے کاروبار شروع کیا۔ رفتہ رفتہ اس میں سامان بڑھایا اور اب یہ بکالے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ نوف کے مطابق ہوم ڈیلیوری کا سلسلہ بھی شروع کیا تو کوئی کارکن ایسا نہیں تھا جو سامان بکالے سے لے کر گھروں تک پہنچا سکے، تو یہ کام بھی انہیں خود ہی کرنا پڑا۔ انٹرویو کے دوران تینوں بہنوں نے صحافی سے اس بات کا اظہار کیا کہ اپنے بکالے کے برابر والی دکان بھی کرائے پر حاصل کریں گی، کیونکہ ان کا کاروبار مسلسل بڑھ رہا ہے۔ صحافی نے ان کا خیال سن کر دکان کے مالک سے فوراً رابطہ ہی نہیں کیا، بلکہ برابر والی دکان بہنوں کو کرائے پر دلا دی اور ساتھ ہی ساتھ 6 ماہ کا کرایہ بھی اپنی جیب سے ادا کر دیا۔ تینوں بہنوں کی جدوجہد کی کہانی سوشل میڈیا پر دیکھ کر چھوٹے اور درمیانے سائز کے اداروں کی جنرل اتھارٹی منشیات نے تینوں بہنوں سے رابطہ کر کے ان کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ کئی سعودی سرمایہ کار اور مالدار شخصیات سعودی بہنوں کو کامیاب بنانے کے لیے ان سے بھرپور تعاون کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر بھی سعودی عوام بھی ان کی کامیابی کے لیے دعائیں کر رہی ہیں۔ یوں 9 ماہ قبل کھلنے والا بکالہ ایک بڑے فوڈ سینٹر میں تبدیل ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، اسلام نے عورت کو بڑی مجبوری کے تحت پردے میں رہ کر گھر سے باہر کام کرنے کی اجازت دی ہے۔ آپ اس ویڈیو کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کرتے ہوئے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔